الحضور الكريم بكل مقاماتكم السامية. وحقيقة شرفتونا في نادي الجلسة السوداني في هذه التظاهرة أو في افتتاح هذه التظاهرة الفكرية التي تحتفي من خلالها بإقامة كبيرة في خريطة ليس الفكر السوداني فحسب، وإنما الفكر العربي والإفريقي والإسلامي. الأستاذ محمد القاسم حمد سوف يكون مدار للمداخلات والنقاشات حول مشروعه الفكري الذي سوف يتناوله عدد من الباحثين والأساتذة من داخل السودان ومن خارج السودان. ونحيي ضيوفنا من خارج السودان ونقول لهم شرفتونا كثير ومرحب بكم في السودان. الأستاذ الدكتور بشير خليفي من جامعة معسكر الجزائر، والأستاذ الدكتور خالد البحري من جامعة تونس المنار، الأستاذ الدكتور دويد غانم من جامعة الجزائر، والأستاذ محمد الأمين. مرحب بكم كثير في السودان وشرفتونا كثير. نبدأ جلستنا الافتتاحية بكلمة نادي الفلسفة السوداني مع بروفيسور مصطفى عبده محمد خير، رئيس الجمعية العمومية لنادي الفلسفة السوداني. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى على النبي المرتضى ورسول المصطفى سيد المجتبى. نحن نعمل جلسة علمية نادي الفلسفة السوداني بالتعاون مع المركز العالمي للدراسات التاريخية للمؤتمر لمشروع الفكري للأستاذ محمد محمد. حقيقة مشينا مؤتمرات كثيرة في البلاد العربية والأوروبية وغيرها، وجدنا أنه الأستاذ محمد القاسم معروف لديه أكثر من أنه معروف في نفس السودان. فلهذا أراد هذه النادي لإظهار الفكر السوداني والإبداعات السودانية من خلال المؤتمرات. وقلنا نبدأ بمؤتمر فلسفة عن الفكر المفكر السوداني محمد القاسم محمد، يطرح تصوره البديل الحضاري من خلال جدلية المعرفة، جدل الغيب، الطبيعة والإنسان. تأخذ أسلوب جديد تحليل ليس في التفسير فقط، من خلال معطيات عقلية. من الوعي الإنسان الكائنات تعي، لكن الإنسان يعي أنه يعي أي وعي الوعي. كتاباته تتمحور حول مشروع حضاري وإنساني وعالمي متكامل من خلال الاختلاف الحضاري اللي نحن فيه الآن. أين نحن الآن؟ المشكلة اللي وقع الإنسان عن طريق مطلقيته يدعو لبناء حضارة إنسانية بمنهجية تحليلية للتجربة المحمدية. كيف بنى الإنسان ليبني بهم دولة، أول دولة راشدة في تاريخ المدينة. كانت هناك دول أو تطلعات لكن كانت نظرية. فالحمد لله استطعنا أن نقيم هذا المؤتمر 8 جلسات
30 ورقة 30 ورقة تقريبا. ونرحب بالضيوف من الجزائر وتونس، دكتور خالد الفكري، زكريا، بشير والأمين. وهناك أخوة أرسلوا أوراق بسلام تقوم من الجزائر، الجيلاني من الجزائر أيضا، محمد من المغرب، معاذ من مصر. فلنبلينا والحمد لله سيكون الطريق مفتوحا لدينا لكي نبحث عن السودان والحضارة السودانية. وقلنا نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم بمحمد القاسم محمد، بعده هنيجي لمحمود طه، دكتور الترابي، المنفذ المادي تجاه بشير، جمع خلق وغيره لإظهار حضارة السودان الفارغة في جذور التاريخ من قبل آدم نفسه. وجدت الكائنات هنا في السودان. أول حضارة كانت حضارة القوم على السكاكين. لا أطيل، إنما نريد مؤتمر سنوي وندوات نصف سنوية وربع سنوية وشهرية بإذن الله تعالى. السلام عليكم. شكرا بروفيسور مصطفى عبده رئيس نادي الفلسفة السوداني على هذه الكلمة. وكما ذكر بروفيسور فمؤتمر مشروع الفكري للمفكر محمد القاسم حمد، ويأتي ضمن سلسلة من المؤتمرات السنوية التي ينظمها نادي الفلسفة السوداني بالتعاون مع المركز العالمي للدراسات الأفريقية. وكل سنة حنمسك شخصية فكرية سودانية ونسلط عليها الضوء. ننتقل بالكلمة للأستاذ الله زكريا إدريس، مدير المركز العالمي للدراسات الأفريقية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سأتكلم عن جانب عايشته مع الأستاذ القاسم محمد، وأتطرق لبعض تجارب هذا المفكر السوداني الكبير، التجارب الفكرية التي حددت فكره ويعني بشكل كامل نقدر نقول مشروعه الفكري. نحن أسسنا الحركة الإسلامية في السودان ونحن طلاب في ثانوي، وعلى يد الراحل الأستاذ الكرار، وكانت حركة إسلامية ثورية وتاريخية. بعد قيام ثورة عبد الناصر، وبالذات بعد العدوان الثلاثي على مصر، تعاطفنا أشد التعاطف مع الرئيس جمال عبد الناصر. في السودان كان في حزب يتعاطف مع ثورة جمال عبد الناصر اللي هو حزب الشعب الديمقراطي، انفصل من حزب الشعب الوطني الديمقراطي تكون حزب الشعب الديمقراطي بقيادة الشيخ علي عبد الرحمن. الشيخ علي عبد الرحمن كان من أحب الناس لجمال عبد الناصر. نحن
بتعاطفنا مع الثورة المصرية كان بيناتنا علاقة. هذه العلاقة تعرفت على أبو القاسم وكان شاب صغير أنا أكبر منه سنا، وكان سكرتير شيخ علي. أنا بفتكر يعني من التجارب الفكرية اللي أثرت على الأستاذ أبو القاسم حاج حمد المنطلقات الفكرية بتاعت الثورة الناصرية كثورة تحررية، ثورة عندها مشروع نهضوي مستقل، ثورة حاولت أن تجمع الشعب المصري كله في إطار واحد بدون أحزاب سياسية، وسمى هذا الإطار الاتحاد الاشتراكي. كان في فكر الثورة المصرية البعد الاشتراكي، وثورة كانت ضد الاستعمار وثورة وحدوية. حقيقة بعلاقتنا الحميمة مع رئيس الحزب الشيخ عبد الرحمن وسكرتيره أبو القاسم كان شاب يعني أفتكر يعني أقل من 20 سنة، ويختاروا شيخ علي بكفاءات وخصائص ونشاط يعني كان دينامو متحرك حقيقة يعني. عايش أبو القاسم هاشم أبو القاسم محمد أحمد التجربة الفكرية للثورة الناصرية، وجابت يعني بالنسبة للأمة العربية جابت يعني ركائز فكرية كانت جديدة، بالنسبة لجماهير الأمة العربية. التجربة الثانية علاقته بحزب البعث العربي السوري في انطلاقه كحزب تحرري اشتراكي وحدوي، يؤمن بأنه ممكن الحزب الواحد يجمع كل الشعب، لكن ما كان يميز حزب البعث جانب الفكري الوحدة العربية، وكان عنده الشعار النبيل أمة واحدة ذات رسالة خالدة. المنعطف التالي كان علاقته بالثورة الليبية، ثورة الفاتح من سبتمبر. كان عضو فيما كان يعرف بالملتقى العربي الثوري الديمقراطي. هذا الملتقى بيجمع جميع الأحزاب العربية بكل أشكالها، يمين شمال يسار، اشتراكي شيوعي قومي عربي إلى آخره، عشان الأحزاب دي كلها في نضالاتها تتفق على مبدأ أساسي وهو مبدأ الوحدة العربية. في السودان كان حزب الأمة عضو في الملتقى، الحزب الاتحادي الديمقراطي، الحزب بتاعنا كنا نسميه حركة التحرر الإسلامي، حركة كانت اشتراكية يمكن يسارية لأبعد الحدود، و جبهة الميثاق الإسلامي والحزب الإخوان المسلمين والحزب الشيوعي. كان بيجي سنويا لليبيا، وبعد انتهاء المؤتمر نقعد مع بعض أيام، وكان بيناقشني المنطلقات الفكرية للثورة الليبية.
من جانب عدم إيمان النظرية العالمية السادسة في الكتاب الأكبر بالجانب الديمقراطي بالأحزاب السياسية و يعني إطار جديد يجمع الشعب كله في العملية الديمقراطية يسموها المؤتمرات الشعبية واللجان الشعبية. المسألة الثانية رأي النظرية العالمية السادسة في القضية الاقتصادية، وكان في اختلاف فكري كبير إنه الاشتراكية سماها الكتاب الأكبر اشتراكية الشركاء، بخلاف التطبيق الموجود في الاتحاد السوفيتي وكل الدول اللي أخذ النموذج السوفيتي. وبنعتبر النموذج السوفيتي مش نموذج اشتراكي، هو نموذج رأسمالية الدولة. الجانب الاجتماعي أهم حاجة إنه الدين والعرف شريعة المجتمع المجتمع مكتوبة الإسلام القرآن شريعة المجتمع العربي، الدين والعرف شريعة المجتمع العربي الدين، بخلاف معايشة الأستاذ القاسم لمنطلقات الثورة الناصرية، لمنطلقات ثورة حزب البحث العربي الاشتراكي، ولمعايشته النظرية العالمية السادسة. كان أبو القاسم يستند على قاعدة متينة. هذه القاعدة هي الصوفية السودانية، وهي صوفية سودانية. أغلب طرق الصوفية في السودان أنشأوها سودانيين، السمانية، الأنصار، أنصار المرغنية، ممكن حسي البرهانية، طرق صوفية أنشأوها سودانيين. في طرق جاتنا من الخارج أهمها التجانية من المغرب، لكن برضو يعني عملناها طريقة صوفية سودانية، طريقة صوفية سودانية. في مجتمع في القرن التاسع عشر كان مجتمع نقدر نسميه مجتمع حضارة العصر الحجري الحديث، نيو بيسك ايج. السودانيين غالبيتهم عايشين في الريف على الزراعة، والزراعة أي أسرة سودانية كانت مكتفية ذاتيا. هذا الاكتفاء الذاتي في ضرورات الحياة خلت يعني في يكاد يكون في مساواة مطلقة بين أفراد الشعب السوداني. جاءت الطرق الصوفية أدت بعد روحي كبير جدا جدا، ينعكس في مديح سيد البشرية سيدنا محمد عليه السلام وأزكى التسليم. ومجتمع في عصر حضاري معين تسود المساواة المطلقة. الجانب الصوفي كان ولي هذا المجتمع، منطلقاته المساواة الكاملة بين الناس، الحب والإخاء إلى آخره إلى آخره. ده أنتج مجتمع سوداني فريد من نوع، نستطيع بنوع من التحفظ نقول إنه إسلام سوداني يتميز بالتسامح والمساواة والحياة الروحية
عندها وفد سوداني خاص. من هذه الركائز تأثر بما كان يقول في الوطن العربي ثورة الناصرية البعثية، ثورة فاتت من سبتمبر، لكن أساس عميق من الإسلام التصوف أو الصوفية الإسلامية السودانية. محمد القاسم محمد مسكون بالوحدة مسكون بالوحدة. الناس اللي بيفكروا بالوحدة العربية يعني إما الدول العربية دي تصل لمستوى معين من النمو الرقي، وبعدين كشرط يعني إنه الدول العربية تتوحد، وفي الرأي الثاني إن الوحدة هي شرط للتقدم والنمو. محمد أبو القاسم محمد حاج حمد مسكون بالوحدة، والوحدة هي الشرط للنمو. ما عنده اعتراض كثير مع طرح جمال عبد الناصر الوحدة العربية، الوحدة الأفريقية، الوحدة الإسلامية. شكرا جزيلا لأستاذنا عبده زكريا، وننتقل مباشرة لكلمة أسرة الأستاذ الراحل المفكر محمد أبو القاسم حاج حمد، ومتواجدين معانا هنا في القاعة، ومن حي ابنه إبراهيم محمد أبو القاسم حاج حمد. إذا ننتقل للأستاذة خديجة أبو القاسم حاج حمد وكلمة الأسرة. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الحبيب المصطفى والمجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في البدء نحن كأسرة، وكما يحلو لمحمد أن يستخدم عائلة، نحن عائلة محمد أبو القاسم حاج حمد جد سعداء بتنظيم هذا المؤتمر بشراكة نادي الفلسفة السوداني والمركز العالمي للدراسات الأفريقية، وبهذا الحضور الأنيق على مستوى المنصة وعلى مستوى الحضور كافة من العلماء. ونحيي ضيوفنا الكرام من دول المغرب العربي، وهذا شرف وحب كان يسعد به الأخ محمد وهو يأتي من طوافه في المغرب العربي، وكانت هي آخر محطاته مع جامعة محمد الخامس. يسرني أصالة عن نفسي وإنابة عن الأسرة الكريمة عن السيدة الحبيبة دينا أبو نائب زوج محمد أبو القاسم، جمعت بين الصوفية من ولد الزاكي وبين عائلة أبو العلا والأبناء إبراهيم وأحمد ودانا وجميع العائلة، أن نتقدم إليكم بوافر الشكر والتقدير على هذا التنظيم، والشكر أجزل لجميعكم السادة الأجلاء. أقول ليس من السهل علي في هذه الدقائق أن أكمل محمد حقه من التنويه بفضله وعلمه وجهوده، ولكنه حق واجب لا بد أن أؤديه. محمد أبو القاسم حاج حمد البناء التكويني والنشأة ولد في جزيرة هبرات، وهي
في شمال السودان في منطقة أبو حمد في جزيرة مغرات، والتي تعرف بأنها مقرات الصالحين، في 28/11/42. وهو الابن الأكبر للوالد، وكان قريب للوالد بالنسبة لسنه وبالنسبة لتفاعله ونشاطه المبكر في كثير من الملفات والمحطات. جده حاج حمد هو كاتب المصاحف بالنسبة لمجرات وبالنسبة لأولاد كدباس. وسبحان الله القبيلة من أبيه تسمى بالخبراء، قبيلة الخبراء. فنقول امتد نور المصاحف مع هذه الرؤية الثاقبة ووجود والده المهندس أبو القاسم حاج حمد، وهو من أوائل خريجين كلية القرنون، وكان أيضا صانع فكر وسياسي. والدته آملة بنت وهب أو مصطفى، وكان الحنان المتدفق يلاحظ في تصرفاته وفي سلوكه. محمد لا يخرج من البيت حتى يقبل والدته، كخلاف العادات الموروثة عندنا إحنا كسودانيين. نستحي من بعض الأشياء في سلوكياتنا، ولكنه يقبلها ويطلب الدعاء. فكانت تدعو له: يا محمد ربنا ينصرك على النصارى والكفار. وبطريقة مداعبته يقول: لا يا أمي استني شوية، انت بتاخدي انسولين وبتاخدي أدوية، من الصعب الآن يتم إنتاجها، خلي الناس دي شوية. فكنا نضحك. فسلوكي ومزاحي كان يملأ الحياة داخل البيت. فمساحة النشأة، وهنا استعنت بمخرجة نحييها أميرة إبراهيم، وهي ابنة أخته، كمخرجة وسيناريو. فكانت بتقول: محمد ده الناس ما بيعرفوه، يعني التفاعل والنشاط والحركة منذ طفولته في جانب غير معلوم. الوالد لتحركه عبر صالون سكة حديد وتجواله في محطات في السودان المختلفة كان معه محمد، وهو لم يبلغ الخامسة. فكثير التجوال في صحراء السودان، في الأمصار، كوستي، عبرة، برسودان، القضارف، كريمة، الخرطوم، ومقطع الليل سكنات الجيش البريطاني الفترة القريبة. نقول هي صنعت مستقبل محمد في استيعابه وتفاعله وعشق الجمال. الحق كما تفضل البروف، النشأة نشأة صوفية، نشأة صوفية دينية ثقافية سياسية ووطنية. تفاعل مع الوطن العريض وعشق التفكر والتدبر، لذلك نجده يجمع بين الجانب السياسي والجانب الصوفي. وما ظهر الآن من هذه الحصيلة الواسعة في الكتابات، كثير الاطلاع، وليس الاطلاع النظري فقط، لكن كان يلازمه التدبر. بدأ دراسته الابتدائية بقرية الجزيرة مغرات، ثم بورسودان محطة عمل والده، ثم عبر حيث تم فصله من الدراسة. والسجن أثر مشاركته وقيادته للمظاهرات الطلابية التي وافقت مسرح باتريس لومامبا في الكونغو. انتقل بعد ذلك، نقله الوالد إلى الخرطوم حيث أيضا مقر عمل الوالد، فالتحق بكلية
كلية الأحفاد لإكمال دراسته الثانوية، وده كان في عام 1962. محمد في إطار تفاعله السياسي المبكر ودعمه لحركات التحرير ورفضه لنظام عبود ودعمه للثوار الأريتريين، كان هذا الأمر قبل أن يصل سن 20. وكان تأليف كتابه ونحن كنا صغار، البيت مليان من هذا المؤلف وصعب العبارات تفكيكه. كتاب الوجود القومي في مواجهة المصير، كان الإهداء إهداء رائع لذلك الكتاب، وأيضا يبين أيضا نبوغ مبكر لفهم الربيع العربي. الكتاب إلى أخواني في أرض الربيع الدائم لثورة تحرير أريتريا. نحن كنا نشهد هذا الحشد الكبير من قيادات وزعامات فلسطينية داخل منزل الوالد بمدينة العمارات شارع 19، زعامات أريترية. حتى الآن نحن نحفظ الأسماء وكنا في مراحل يعني صغرى في الدراسة. إدريس جلايدوس، المحامي علي برحتو السفير، إبراهيم منتاي، وكم هائل من الفصائل المسيحية والإسلامية تجتمع وتنفض داخل البيت. ومحمد ما زال لم يبلغ 22 سنة عام. بالإضافة إلى ما ذكر الآن حول التحرك العربي، وجود زعامات فلسطينية أيضا تجتمع وتنفض داخل البيت. إعلاميين يأتوا من بيروت، نذكر منهم ليلى بديع وخلافه. وهكذا كانت حياة حركة وتفاعل نشط. وهنا أنا أقول الناس بتنسى الجانب الخاص بأهله بأمه وأبيه، لأن محمد لم يكن يشغل عمل، وكان البيت يستضيف هؤلاء بإقامة دائمة، غرف مهيئة لثوار أريتريا، طائرات تأتي من عدن وتنزل بكافة الطاقمة مضيفات على الذين سوف يتم نقلهم إلى كسلة إلى الدخول إلى أريتريا، إضافة إلى تجهيز الأسلحة. كنت بقول الحكومة كانت وين؟ الأجهزة كانت بتتخزن في الحديقة بتاعت البيت، نيجي نلقى الناس بتطلع. حياة سبحان الله شهدناها عجيبة في حياة محمد. هي للأسف كل المراحل الدراسية التي كان فيها محمد لم يتم استيعاب هذا النبوغ، ودخل كان كبير. غيابه عن الفصل ووجوده داخل المكتبة منذ نعومة أظافره لم يتم استغلال هذا التفاعل وهذه القوة وهذا النشاط. التأليف بدأ من وقت مبكر، وده خلى إنه محمد لا يقبل التقييد ولا الضوابط التقليدية، ولذلك تفلت على هذا كله. انتقل محمد إلى لبنان حيث داره إلى الآن من عام 1981 حتى وفاته مقيما في لبنان. وكان لهذا أيضا أثر كبير في تكوين محمد وفي تغيير كثير يمكن من الجوانب السابقة. فكانت التجربة الوجدانية طويلة في ظل الحرب الأهلية في لبنان دفعت محمد إلى دراسة علاقة الغيب والواقع الذي كان يشاهده، وكتب عن ذلك كثيرا. كان يرى التمزق ويرى التشرد ويرى الحرب، وبدأت عنده رحلة الشك، وهذا الذي هيأ له الدخول في هذا الجانب الكبير الفكري. محطاته كثيرة: بيروت،
قبرص، واشنطن، مصر، ليبيا، اريتريا، المغرب العربي، والذي كان يقول سوف تأتي العالمية من المغرب العربي وليس من أي مكان آخر. أشرف على 20 رسالة دكتوراه، كان إشرافه حتى خواتم أيامه إشرافه على 20 رسالة دكتوراه، وكان هذا الهم كبير. عمل كثيرا في كثير من المؤسسات، وأنا كنت في المملكة في فترة أيام حرب العراق، وكنت أدرس في جامعة الملك سعود. كان توزيع هذا الكتاب بصورة كثيفة، كتاب العالمية، وكانوا الأساتذة يتحدثون عن كتاب المؤلف اللبناني، لا أحد يعرف أنه سوداني. وأنا لأول مرة اطلع على هذا الكتاب فترة الحرب العراق، كتاب العالمية الثانية. فكانت من ضمن الأستاذات معي دكتورة استشهاد حسن البنا، دكتورة الاقتصاد في جامعة الملك سعود. فقلت لها يا دكتورة استشهاد، ده محمد أبو القاسم ده أخوي. فكانت مفاجأة أن تم توزيع هذا الكتاب لأنه فيه تفصيل دقيق للأحداث الأخيرة المرة والما زالت تمر في الأزمة العربية. كان حضور واسع لسمو الأمير نايف وسمو الأمير أحمد بن عبد العزيز، ويمكن ده بعده طلع كتاب السعودية، المواجهة المصيرية، لا حرب دون سوريا، لا تطبيع دون كذا، الكتاب. فكان يأتي في الكونتيننتال ويتصل يقول لي أنا جيت الكونتيننتال، شرطي حاجة واحدة، يقول بعض حاجات التفصيلية، جهزي بامية وما يجي يشاركني فيها زول. ففي الفترة دي كان يستعينوا به الإخوة في وزارة الداخلية وغيرها في التفكير الاستراتيجي للأزمة في المنطقة العربية. الجوانب الأخرى دي تمتلكوها أنتم، ما بيمتلكها أنا، الجانب العلمي وخلافه. لكن أقول عن تركيبته وفترة أيام الأخيرة. كان في الفترة الأولى كان بينزل في الهيلتون، يقول يا محمد أهلك كده ما ممكن تنزل في الهيلتون. بيقول صعوبة استضافة هذا العدد الكبير من السفراء والإعلاميين. يقول يا محمد البيت مفتوح، وبيت في ضاحية بسيطة في منطقة الجنيف. البيت كان يذوب بالصحفيين والإعلاميين والسياسيين. محمد جانب الخاص في إطار التعبدي كثير الغيام، كثير الاستغفار، كثير الذكر، وكان كثيرا ما ينادي وبصوت عالي يا حبيبي يا محمد، يا حبيبي يا رسول الله. هو داخل، هو طالع في كل نفس، وهذه والله شهادة. محمد عند وفاته كتبت الأحزاب السياسية بعضها، وكان سؤال: هل هو ميلاد جديد أم هل هي شهادة وفاة؟ 20/12/2004. نحن هنا بنحيي هذا التنظيم، بنحيي هذا العمل، ونقول هنالك الكثير عن تركيبة محمد، وما زالوا أبناء حتى الآن يقيموا في بيروت في لبنان، وما امتد من علاقة فأصبحت لهم أيضا وطن. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلوا قبولا حسن، وأن يجعلوا في أعلى عليين، وأن يغفر له وأن يعفو. وهذه بادرة طيبة، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم قبول هذا العمل، وللإخوة من خارج السودان لنا كثير الشرف أيضا في وجودكم للتفاقم حول هذا المشروع الفكري لمحمد أبو القاسم. شكرا جزيلا.
شكرا جزيلا لأستاذة خديجة أبو القاسم حاج محمد على هذه الكلمة. ونختم جلستنا الافتتاحية وختامها مسك مع الأستاذ الدكتور بشير خليفي وكلمة الضيوف العرب. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية صباحية عطرة للجميع باسم الأساتذة الذين حضروا من خارج السودان. نبثكم عميق المحبة ونشكركم على حسن ضيافتكم. أتوجه بالذكر خصوصا إلى نادي الفلسفة السوداني بالتعاون مع المركز العالمي للدراسات الإفريقية. هذا المؤتمر الذي نتناول من خلاله شخصية سامقة سنحاول أن ندرك أهم تفاصيل مشروعه الفكري. ومن ثم فكلمتي تتمحور في منطلقات ثلاث. أولا حسن اختيار الموضوع من منطلق أن محمد أبي القاسم حاج حمد حاول أن يقدم مشروعا فكريا يحاول من خلاله أن يتجاوز مختلف المثالب والموبقات التي أصابت الجسم الإسلامي برمته، من خلال البحث عن مختلف الحلول التي تمكن من استنهاض المسلم بوصفه قمينا أو جديرا بحمل رسالة حضارية خالدة. لذلك تأسست فلسفته أو مشروعه الفكري حول الإنسان بوصفه كائنا عاقلا، ومن ثمة اشترط على ضرورة وجود الحرية بوصفها المناخ الملائم الذي يمكن هذا الإنسان من بسط وتقديم أفكاره دون قمع أو قهر. المسألة الثانية أن التداول في تفاصيل المشروع لا بد أن يؤسس كما قال الحاج محمد أبو القاسم حاج حمد نفسه في كتاباته: استوعبوا ثم تجاوزوا. لا بد أن يؤسس أولا لفهم عميق لمشروعه ثم محاولة تجاوزه، أو بمعنى الاستمرارية، ما يمكن تسميته حتى في الفلسفات الكبرى بالفلسفات المابعدية أو الفلسفات الجديدة. لنا في الكانطية الجديدة مثلا أسوة حسنة، فيمكن الحديث عن الحمدية أو القاسمية الجديدة باعتبارها استمرارية لمشروعه الفكري عن طريق مريديه وتلامذته وطلبته بالاستيعاب أولا ثم بالنقد الحصيف ثانيا. النقطة الأخيرة، أشكر كل من حضر وحضر وسيحاضر في هذا المؤتمر، ونتمنى إن شاء الله أن يحقق هذا المؤتمر نتائجه المعرفية المتميزة. مرة ثانية أصالة عن نفسي وباسم الأساتذة من خارج السودان أشكر نادي الفلسفة السوداني والمركز العالمي للدراسات الإفريقية. ومنذ أن وطأت أقدامنا هذه الأرض الطيبة بناسها لم نشعر أبدا بالاغتراب أو لم نشعر أننا خارج أوطاننا، بالعكس وجدنا السودانيين كلهم يتسمون بدماثة الأخلاق، بالبساطة، بالترحاب. وبالتالي هذا ما يشعرنا بسعادة غامرة لا وصف لها. وإلى اللقاء.
شكرا جزيلا للبروفيسور مصطفى عبده ودكتور بشير خليفي واستاذنا عبده زكريا والاستاذه خديجه. ونعلن عن بدايات جلسات مؤتمر ابو القاسم حاج حمد، وادعو مباشره الاستاذ الدكتور خالد البحري لترأس الجلسه الاولى ولكي يقوم بدوره بدعوه المتداخلين.